سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير نتوما تشوفوا في هذا الفيديو. حبيباتي، اليوم جبت لكم فيديو جديد ووصفه جديدة واللي هي وصفه المدربل. فيديو خفيف ظريف. ارواحوا نشارك معكم الوصفة تاع اليوم. بسم الله. عندنا اللحم والبدنجال، الحميصه، 4 سنينات توم، زوج حبيبات تاع فلفل دريس، les épices عندنا كروية والعكري، وما تنسوش تاني الملح، وتزيدوا لها مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع البايط. شتوني حطيت في الكوكوطه ديالي شوية زيت وحطيت اللحم يتقلى مليح مليح. وهذه الدرسه ديالي درت لها 4 سنينات توم وزوج تاع فلفل دريس، لها شوية تاع الماء ونرحيها مليح بالبغا. ومن بعداتيك بعد ما تقلى لي هذاك اللحم ديالي نحطها فوقو ونخليهم يتقلاو بعقلهم مليح مليح. voilà كيما راكم تشوفوا قلاو لي. وهنا نبدا ندير في les épices كيما راكم تشوفوا. هنا راني ندير في الكروية هكذايا، ونزيدو هذاك العكري. انا درت مغرفه صغيرة تاع العكري voilà. وبلا ما تنساوش تاني الملح، انا درت زوج مغارف صغار تاع الملح، هذاك هو جاني في الملح سوا. مغرفه كبيرة تاع طوماطيش تاع البيض كما قلت لكم، ومرقوها شوية وديروا لها الحميصه وغلقوا عليها في الكوكوطه. درت البدنجال ديالي هنا كما راكم تشوفوا اقليته، طاب لي اللحم حطيته في الكوكوطه، وهذه هي النتيجة. مدربل ما شاء الله. نتمنى يعجبكم وتجربوه. ما تنسونيش في ال abonner و j'aime، abonner في la page انستغرام انيسة زايباك، و bye bye.